من جانب الليل. أول مرة سألقيها كاملة. سهداني مرة وليل العارفين غفا، فهمت ما همت لم أهزز له كتفا. أكنت وحدي أنيس البدر لا شهب ولا نجوم، وكان الوجد قد عصفا، والعاشقون على أبواب لهفتهم قد أدمنوا طرقها واستعذبوا الشغفا. مروا خفافا بكهف العشق وارتحلوا، وخلفوا العطر والدمع الذي انذرفا. أدركت لما تهاوت في المدى حجب أن الطريق إلى التاريخ قد كشفا. يا أنت والتفت الأشعار حائرة، والساقط الحبر في كفي مرتجفا. صوت من القدر المجهول يصرخ بي الآن حق لركب الدهر أن يقفا. وقفت بالغد في كفي أسئلة ألقي بها للمدى محمومة كسفا. من أين نمضي إلى أين الطريق؟ متى أكاد أبكي لوجه الله منكشفا؟ صرخت حتى تلظى صوت قافلة في ظلها ألف نايل للأسى عزفا. حتى أتيت لغار حوله زمر من الملائك تمحو حوله السدفا. دخلت من عتمة الدنيا إلى أفق من البشارات مشغوفا به كلفا. أبصرته واقفا في أي بارقة من الشعور مهيبا كاملا شرفا. صرخت يا سيدي يا من فداه دمي، أجب عروقا تقاسي بعدك التلفا. أجب يماما حزينا لم يدع طللا إلا بكاك به حتى قضى أسفا. يا سيدي يا رسول الله، أي هوى في غفلة من عيون الناس قد خطفا. أكاد أذكر كنا ميتين هنا، وكنت وحدك من للموت قد وقفا. إني لأبكي وتهذي ألف قافية رأتك حبا، وحبا كان مختلفا. حبا من الله لما أن دللت له، وصغتنا جحفلا واقتدتنا شرفا. علمتنا كيف نبني والدنا هدمت، وكيف نقرأ لا حبرا ولا صحفا، بل كوكبا فيه آيات وأعظمها أن كنت فيه مدارا بعد ما اكتشفا. أكنت في صلب إبراهيم منتظرا، أم كنت في الغيم للرحمن معتكفا؟ ميقات ربك يوم من سواك له، على براق بتقوى الله قد عسفا. صعدت والأرض ولها فالتفت لها فأسفرت، وارتقى العباد والعرفا. أسرى بك الله بل أسريت أنت بنا إلى الجنان لكي نبني بها غرفا. ملأت صدر السماء بالذكر فانشرحت، وعدت تحمل نور الله مكتنفا. يا سيدي حن ذاك الجذع فاقتربت كفاك منه، فرق الجذع والتحفا. فمن سيسكن ألبابا وأفئدة تقطعت حيرة واستنزفت لهفا؟ أقل ما في ضلوع الصدر من وله، لو مس بدرا لغاب البدر أو خسفا. وكيف لا يا مقام النور، وكيف لا يا مقام النور، يا جسدا قد حير الطين لولا أنه ارتجفا. حملت نفسي ظلام الكون وانغمست به حروفي فعادت كلها ألفا. حاولت مقتفيا ذكراك يا شغفي فضعت دهرا، وما ألفيت منعطفا حتى وصلت إليك الآن. خذ بيدي فقد أتيتك محموم الخطى دنفا. وأنت من أيقظ الدنيا برمتها ونمت في عين رب الناس ملتحفا. وأنت من شف ثغر منك عن قبس الشمس والبدر حلا فيه وارتجفا. وأنت يا نبع أحلام قد ارتشفت منك الليالي ومنك العالم اغترفا. عذري إليك وإن قصرت يا أملي، ألا حروف ستكفيني لكي يصفا. تأتي لنا منك ذكرى
كلما ابتسمت شمس وأومأ فجر ضاحك وهفى يا رابطا فوق جوع الليل أي أسى أوجعته حين كنت الصبر والأنفا تركت خلفك أجيالا ضمائرهم تهفو إليك ومجدا جاء مزدلفا يا كاتب البضع والستين ملحمة مضيت ما قيل قد آذى بها وجفا يبقى لنا منك آيات نرتلها وحكمة أشرقت فوق الدنا شرفا وقصة عن نبي جاء مؤتلقا وأنبت النور في الأيام وانصرفا وخلف الذكرى أنساما تمر بنا بها نعيم وحب كامن وشفا صلى عليك إله الكون ما دمعت عين وما لاح طير في السماء وعفا وما تحير فيك الشعر واختلفت به المعاني وما أعجزت من وصفا وما تلا الذكر عباد سرائرهم تفوح بالمسك إيمانا ومعتكفا أود لو أسمع الدنيا برمتها قلبا يناديك أنت المصطفى وكفى حسان في أطلعي روح ترف سنا والريم في القاع للماضين قد هتفا مولاي وانبجست عين وسال طوى وجاءك البدر وجاءك الكون مكسورا ومعترفا ما زلت والليل يغفو ثم أوقظه والحلم مرتقب فجرين قد أزفا حتى نعست فقل لي هل سيغفر لي أن كنت آخر مشتاق إليك غفا. السلام عليكم.